مرحبا، في هذا الفيديو راح نحكي عن الشاشات الذكية اللي تم إضافتها على غسالات سامسونج الجديدة. في حال طلع لك أي خطأ أثناء استخدام الغسالة راح يطلع لك إشعار على الشاشة الذكية بالخطأ هذا وكيفية علاج هذا الخطأ، فبالتالي أنت مش مضطر أنك ترجع للكتالوج تبع الغسالة ولا تتصل بخدمة العملاء. ويمكن التحكم في الشاشة الذكية من خلال عجل التحكم لسهولة التنقل من برنامج لآخر، بالإضافة إنها بتمنح المستخدم إنه يغير اللغة أو يضيف خيارات إضافية على البرنامج الأساسي للغسيل.